ابھی تلاوت کلام حمید کے لیے میں ملتمس ہوں استاد القراء والمجودین شیخی ورجائی وسیدی حضرت قاری محمد ابراہیم حمدی حفظہ اللہ تعالی ورعاہ اکیلے رہ گئے تشریف لائیں تلاوت کلام حمید بند کرتے ہیں لائن کیمرہ بند کر دیں اے وہ شخص جس کی شخصیت سے بسم آباد ہے، اے وہ شخص جس کی شخصیت سے بسم اللہ اکبر۔ آپ کو علم نہیں ہے کہ ہم کس قدر یتیم ہو چکے ہیں، آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ میں جب بھی شیخ کا نام لیتا ہوں آنکھ پر آتی ہیں، زبان جو ہے وہ بوجھ نہیں اٹھا پاتا کہ ہم ڈھیر سارے یتیم ہو چکے ہیں۔ میں ملتمس استاد محترم کی تلاوت فرمائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله السماوات والأرض والله على كل شيء قدير والله على كل شيء ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير الله إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الله إن شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. الله ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. الله ما شاء الله. وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى الله ما شاء الله ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم تلاوت كلام حبیب فرما رہے تھے استاد القراء والمجودین حضرت قاری محمد ابراہیم میر محمدی حفظہ اللہ تعالی ورعاه